مهندسين دلوقتي احنا عندنا في ميرور محطوطة تحت ووتر او جلاس، سوري جلاس سلاب، وفي من تحتيه ميرور. بعدين بيقول لي ان في ري عمل انستنت بانجل قد ايه؟ 45. عايز الديفيجن دي. انا ممكن اعملها بمجرد النظر. ليه؟ لان دلوقتي هي لما هتيجي هتعمل ريفراكت، بدل ما تنزل كده على طول هتعمل ايه؟ الانجل هتقرب من النور، صح؟ طيب دي كده اسمها ثيتا. لما ارسم النورمال هنا هتبقى ديت باي الترنيتيف، هتبقى برضو ثيتا. طب ما هي لما هتعمل ريفلكت فدي برضو مش مهم، خد الشر وراح، يبقى دي برضو مين؟ ثيتا. طيب لما ارسم النور فدي برضو ثيتا الترنيتيف، صح؟ طب ما هو لو هو دخل بثيتا هيخرج بنفس الالفا دي من سنيلز لو، فيبقى معنى كده لما هيخرج هيبقى فيه سيمتري، فانا عارف ان هو هيخرج ب 45 من غير ما اقعد اعمل كل ده. انما لو دول مش بارل لبعض طبعا مش هينفع، يعني لازم اقعد احسب انجلز. طيب يبقى الديفيجن هيبقى قد ايه؟ لا، الديفيجن هو الانجل ما بين الاكستنشنز بتاعت الانستنت ري والاميرجنت ري.